اهلا الكبيدات اللويزات الكريكيعات ديالي، كيف الحال؟ كيف انتم؟ توحشكم بزاف بزاف، بوسه كبيرة لكم من هنا من قصبة الودايه. نبداو الفيديو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. توحشتكم اللويزات ديالي، والله الا توحشتكم بزاف بزاف، لكم معزة خاصة في القلب ديالي. اليوم فيديو زوين spécial، فيه الطاقة الايجابية، فيه واحد الخرجه زوينة. عجباتني هاد الخريجه زوينة زوينة بزاف، درت فيها بزاف د الحويجات اللي عجبوني، وكل مرة كنصور حاجة قلت نشاركهم مع صحاباتي الغزالات. بالنسبة للبنات اللي متبعيني اللي ماشي من مدينة الرباط، اختي ايه جيتي لحنا للرباط ضروري تزوري اختي قصبه الودايه اللي زوينة بزاف، فيها واحد المنظر اللي رائع رائع جدا. هنايا جيتي خدي لك souvenir ديه معاك اختي تفكري الرباط. وحنا عاوتاني كذلك بدورنا مشينا شي مدينة اخرى تناخذوا les souvenirs اختي، وكتعلقيهم في الثلاجة ديالتك وتعلقيهم فين ما بغيتي وفين ما حبك الخاطر. والاثمنه جد جد مناسبة، كاين 15 درهم كل وحده والثمن ديالها. الكبيدات ديالي، وها نتوما شوفوا لي النقاوه، شوفوا هاد الشوارع هاد الدريبات ديال الودايه صراحة نقاو، هاد المحبقات شحال زوينين صراحة، نقا نقا ما شاء الله على مدينتي. انا فخورة بمدينتي اختي، ايام نخليو ديما مدينتنا نقية، كنفتخروا بها قدام الاجانب والسياح، واي واحد جاي يزور مدينتنا كيلقاها النقاوه. شوفوا لي هادو من ايادي الصانع المغربي ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا هاد اللعيبات شحال زوينين، كتفرحي ملي كتشوفيهم، عينك ملي كتشوفهم كتفرح، لحقاش كتكون صنيعات بحب. حاجة ملي كتصنع بحب كيكون لها واحد الفرق كبير، كيصنعها يعني ما صنعها لا ماكينة لا والو باليد. شوفوا تبارك الله هاد البلاطو هذا فيه واحد الرسومات ديال الكناوه، صراحة حمقني عجبني بزاف بزاف. كل طابلو او لوحة كتعبر على واحد الحاجة كتشوفيها في المخيله ديالتك سبحان الله. وهاد الكبيسات وهادشي ديال l'artisanat، داكشي العريق العريق جدا جدا صراحة. البنات مشينا حنا و la famille، دوزنا واحد النهار اللي زوين زوين بزاف بزاف. كيف كيجيو عندنا من بلاصة اخرى كنجيو كنوريوهم هاد الاماكن الزوينة اللي تستحق الزيارة. وانا اختي داخله الدريبه صغيرة داخله مني اختي، يلا داخله بوحدي ما يدخل معايا حد اختي. اي ايوا حنا دخلنا للقهوة ما شاء الله عامرة، هذه النص القهوة ما النص الفوقاني راه ما شديتوش، راه ما عندك ما عامرة عامرة ما شاء الله ما شاء الله. هذه القهوة البنات اللي صوروا فيها الفيلم ديال المكتوب، مسلسل ديال المكتوبة الحبيبة ديالتي، بصراحة واحد المنظر رائع. وهنا كاين شباب ودراري اللي كيرسموا هاد الرسومات الجميلة صراحة اللي خصنا نشجعوهم صراحة. هادشي زوين بزاف بزاف، كيستحق بانك تجي وتصوريه وتبارطاجيه مع الناس باش كيوصل هادشي والناس كتشوف. شحال من واحد تيكون ماشي من شي مدينة ضروري كيقلب ويبحث باش كيلقى بحال هاد الفيديوهات وكيتعرف على الثقافات، تيقول هاد البلاصة زوينة يعني خاصني نزورها وخاصني نمشي ليها. هذا هو الهدف من هاد الشيء الكبيدات ديالي. وهادو الكويسات وهاد الشيء كيحمق، كيدي العين ديالك تتجر ليه سبحان الله. شوفوا لي الكويسات ديال الخميسه مع البرير ديالي اتاي، داكشي يا سلام شحال الكبيدات ديالي. وهنا الكبيدات ديالي كنصور لكم بعض المقتطفات، ما بغيتش ندير لكم موسيقى فيديو، بغيت نهضر معاكم. توحشتكم اختي، ايه توحشتك اختي الحبيبة، قلت ندير لك الموسيقى علاش نهضر معاك اختي. انت شوفي لي الكويسات. المهم البنات اثمنه جد جد مناسبة، ما غاليينش بزاف ديال الكويسات صراحة. اش غنقول لكم، زوينة هاد البلاصة كتعجبني، مرة كنبغي نمشي ليها يعني واخا في مدينتي ما كنشبعش من المشيان ليها صراحة. وهاد الساحة الكبيرة اللي كتطلع على واحد المنظر اللي رائع رائع جدا وجميل. ما نقول لكمش البنات الدنيا ما شاء الله، الناس كلشي جاي كلشي فرحان كلشي كتصور، كيفرح داكشي صراحة. كتشوفي الدنيا نقية ومنظر زوين في مدينتك يا سلام اختي. شوفي لي هنا كيطلع على البحر د الرباط وعلى الواد ابي رقراق وعلى سلا كاملة، والمنظر يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا لي البنات المنظر جميل جدا جدا، والهواء ما نعاود لكمش الكبيدات، الهواء رائع. ايوا جينا هنا وخدينا التصويرات كيف ما تشوفوا البنات. المهم جلسنا في ديك القهيوه ديال الودايه، كتاخدي كويس ديالها مشحر بالنعناع من داك الشي الرفيع مع هاد المنظر يا سلام، كتخرج لك الخرجه بواحد الثمن اللي جد جد بسيط، وفي نفس الوقت دوزتي واحد الوقيته اللي زوينة زوينة وتستمتعتي بالوقت ديالك الكبيده ديالتي. ايه كنهضر مع البنات ديال الرباط وديال سلا، هذوك راه معروف كيجيو دائما لهنا، وكنهضر مع البنات اللي ما ساكنينش في مدينة الرباط وسلا واللي في بلاصة اخرى. جيتي اختي اجي زوري قصبه الودايه، صراحة تستحق الزيارة الكبيدات ديالي. المهم البنات اللي طلبتوني على هذا الصباغه ديال الشعر، ان شاء الله دائما تنقول لكم غنصور لكم فيديو الكبيدات ديالي، انتظروني. وهنا الكبيدات ديالي انا الكتكوته ديالتي كندير اختي التيتانيك ياك. الجو يا سلام البنات، والله تمتعنا بوقتنا تمتعنا بواحد الوقت، والجو كان يا سلام يا سلام مع الاحباب والناس الزوينة الغزالة. صراحة داز نهار زوين. شوفوا لي البنات كيفاش دايرة الدنيا، كاين نقاشات، اختي باغا تنقشي اجي تنقشي. وهنا غنشد لكم واحد اللقطة ديال واحد الدراري كيغنيو ما شاء الله عليهم، جايين هنا بجنب البحر وكيديروا واحد الدندنه. سمعوا لي البنات سمعوا. رياح والدين غادي سمعوا الحبيب يعرف وهنا الكبيدات ديالي حان وقت الرحيل. هنا غنحرقوا اختي، غاديين غنحرقوا غنخويو البلاد. لا حبيبتي غنقطعوا من سلا للرباط، يعني بغيتي تقطعي من سلا للرباط 2 دراهم ونص الفلوكه والركبة. يا سلام يا سلام، والله حلوة حلوة كتعجبني، ما كنسخاش نهبط الكبيدات ديالي، كيعجبني نركب في الفلوكه ونبقى غاده مع الفلوكه وراجعه، ماشي مشكل نخلصوا هكا يعني باش ما كان حيت المسافة قصيرة. دغيا كيحطك تنقول لهم او دغيا وصلت لعاوتاني ردوني. المهم الكبيدات ديالي هادي اختكم فاتي، كيعجبني نركب في الفلوكه ونمشي ونجي. المهم ماشي مشكل بغيتو تمشيو مرة واحدة سيروا، انا كيعجبني نرجع نمشي 2 مرات ولا 3، نبقى غاده فيها راجعه، كيعجبني داك المنظر. وشوفي ليا المنظر شحال زوين، راه هي مارينا ديال سلا وهذه مارينا ديال الرباط. صراحة شوفوا ليا الماء كيفاش صافي يا اختي، شوفوا الماء يا سلام يا سلام. ديك النهار جينا واحد الولد تلاح البنات، يعني ما كيعرفش يعوم وغرق، اتي ما هزو واحد الولد من تما بالكشايف باش خرجوه. عرفتي الناس كلشي كتغوت، عرفتي بقى فيا مسكين والله الا البنات بقى فيا بزاف بزاف. عرفتي صافي راه خرجوا صافي سخفان سخفان. هانتوما الغزالات، هانتوما معايا قاطعين من فلوكه، الريح كدير لي الشال ديالي. عرفتي الجو غزال يا سلام يا سلام. باش نفهم. وهنا وصلنا لاخر الفيديو البنات. اللي بغاني نبقى ندير له الموسيقى في الفيديو او نهضر بالصوت، اللي عجبكم البنات خليوها ليا في les commentaires. المهم كنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم، وشكرا شكرا لكم بزاف بزاف. ما تنساوش اختكم بال like و partage، واحد ال commentaire زوين يا اختي كيفرحوني les commentaires ديالكم. يلا تهلاو فراسكم، السلام عليكم.